Oui, allô. اتكلم. مواطن صالح يا ولادي، مواطن صالح. الو، عسلامة اختي. عسلامة. لاباس؟ لاباس، عايش. بالله سيد رئيس البلدية موجود؟ لا لا لا، مش موجود. العوان التراتيب موجودين؟ عوان تراتيب تطلب مركز الشرطة، ما مش هنا، راهم في مركز الشرطة. اش بيهم؟ يخدموا غادي. لاباس معهم مدام؟ ليه، قلت لك يخدموا غادي، بيروين في مركز الشرطة، ما عادش معنا هنا. اي لا لا، باش نسال انا هذاك هو، مش على حاجه. بنيتي، قلت لك مش باش نسال، هذاك علاش، مش على حاجه. معناها قلت لي انت في المركز، قلت بالكش عملوا مشكلة ولا حاجه، هذاك علاش. ليش مشكلة؟ ما في بالكش انت باش تتفرج في التلفزة؟ عندهم عامين ولا يخدموا في المراكز. والله لا في بالي بنيتي الحق. لا لا، عندهم اكثر من عامين تو يخدموا غادي. والكاتب العام موجود؟ شكون طالبوا كاتب العام؟ نات صالح. يا ربي المعلم. الو. الو، عسلامه. اهلا، مرحبا. لاباس ولدي؟ الحمد لله، معاك بايك صالح. مرحبا بك. وليدي، والله كلمتكم، ثم ثلاثة بوتوات بتاع ضوء. ما يشعلوش. وين؟ في البلديه، ونا ماني نبني بالسرقة في الليل على جماعة التراتيب، ماذا بينا ترجعوهم يشعلوا لي. انت تبني بالسرقه؟ اي، نبني بالسرقه، انا عندي المرمى نتاع ولدي صادق، نبني بالسرقه، معناها على الاقل كنت نبني على الضوء نتاعهم هما. هكا الصواب. اي، يرحم والديك، كان ثم امكانية ترجعوهم انا لي نعمل يشعلوا. لك محضر هنا. نعم؟ نعمل لك محضر. علاش؟ اكتب لي بالسرقه. اي، نبني بالسرقة انا. نعمل لك محضر معناها. لا لا، مش على محضر. قلت لك على اللمبوبات معناها نتاع ترجعوهم. انت تبني عندك رخصه؟ لا لا، ما عنديش. هي تبني بالسرقه. هي نبني بالسرقه. هي البلدية نعمل لك محضر معناها. يا ولدي، مش على المحضر يا وليدي، على اللمبوبات باش ترجعوهم يا يشعلوا. ولدي، كيفاش تبني بالسرقة بلاش رخصه انت؟ اي لا، نبني بالسرقة الحق. كيفاش؟ هكاك معناها، ما عنديش رخصه. وين هذه؟ هاني قلت لك نهج عقبه بن نافع. دار شكون؟ دار الصادق الغابري. نعم؟ دار الصادق الغابري، ولدي في ايطاليا. صادق الغابري. اي لا، مش مقيده، مش مقيده. اي. ما مقيده باسمنا صالح، فهمت؟ صالح شنو؟ صالح شنو؟ صالح الغابري. اي. ماذا بيا على ثلاثة لمبوبات. اي. معناها ترجعوهم يشعلوا، معناها خاطر نحن نخدموا على الصبيح، معناها فهمت كيفاش؟ نصبحوا، فهمت كيفاش؟ خاطر انت تخدم في الليل. سائل، اي لا لا، نخدم في النهار، اما نبني في الليل بالسرقه، فهمتني وليدي؟ تو عرفت في شو في شكون تحدث انت ولا؟ ما هو الكاتب العام تاع البلدية ولا؟ اي. هي يرحم والديك، مع كامل احتراماتي ليك. كيفاش تقول لي نبني بالسرقة؟ هي نبني بالسرقه، تحبني نكذب عليك؟ معناها نعمل لك محضر. لا لا، مش على المحضر، رجع لي لمبوبات يشعلوا. لا، نعمل لك محضر قبل لمبوبات. كيفاش تعمل لي محضر؟ علاش؟ كيفاش تبني بلا رخصه انت؟ هاي الناس الكل تبني بلا رخصه. كيفاش؟ لا لا، الناس الكل تبني بلا رخصه، الحمد لله، معناها لاباس. في نهج عقبه بن نافع هذا. اي. ها تو يجوك الشرطة. علاش تم؟ تراتيب تبني بلا رخصه انت. هي لا، نبني بلا رخصه. هي تبني بلا رخصه، تو نعمل لك محضر نعدوه المحكمة. اي. تو تجي تعمل رخصه وقت. اي باهي، ما يسالش، عدوني على المحكمة ما ورجعوا لي الضوء يشعل، خليه. لا، ما نرجعلكش الضوء حتى تجي تعمل رخصه. هي وعلاش تو الشارع ظلمه كيما كيك؟ خليه ظلمه خاطر انت تبني بلا رخصه. ليش؟ هي لا لا، لازمني رخصه انا. Bien sûr لازمك رخصه، مالا شنو؟ علاش؟ هي دافع زبل وخروبه. لا، ما عنديش خروبه في الدار، نحوها، عندي زيتونه في الدار. لا لا، دافع انت لدى البلدي. لا، هاني قلت لك نحوها الخروبه نتاع الدار، شنو لدى البلد؟ اي لا، دافع دافع لدى البلد. وين دافع؟ ورقة الماء والضوء. مين تكلم فيا انت؟ نكلم فيك بالتليفون من داري. اي، يجي طل علينا، يجي طل علينا تو نشوف. لا لا، ما عنديش وقت وليدي، انا حاجتي بلا. حتى انا ما عنديش وقت. هي رجع لي لمبوبات. لا، ما نرجعلكش لمبوبات. علاش؟ اجاني للبلديه. تحب معناها تحب ناخذهم انا لمبوبات؟ لا لا، اجاني البلدية يجيب لي توصيل اللي انت خالص. توصيل تاع شكون؟ تاع لدى البلدي. انا هي ورقة الماء ولا الضوء؟ لا، لدى البلدي. شكون لدى البلدي؟ ثم اداء للبلديه تدفعه. لا لا، ما دفعش، دفعت ورقة الماء والضوء وذاك هو، تعبت. نعم. حدي الماء والضوء يا وليدي. لا لا، تجي تدفع هذوما، ما كانش تو يجوك تو نعمل لك محضر انت. محضر تاع شكون؟ لا، يجي البلدية، يجي. علاش جايك؟ علاش؟ قول لي علاش وليدي؟ يجي البلديه، ما عندك موضوع هذا، يجي البلدية. هي وليدي فهمني، راني بيك انا معناه نسال فيك. الواحد هذا. ها؟ يجي البلدية في الموضوع هذا، يجي البلدية. هي راني طلبت الجماعة الاعوان التراتيب، قالوا لي عاملين مشكلة في المركز ولا شنو؟ قالوا لي، قالت لي المراة راهم في المركز، قلت لها عدي لي كاتب العام باش يفسر لي وليدي. لا لا، يجي البلدية تو نشوف الموضوع. وجايك علاش؟ ده جايك علاش؟ والله ما نعرف عليك، انت عندك موضوع يجي البلدية. هاني قلت لك رجعوا لي لمبوبات. لا، ما نرجعش لمبوبات، ما نرجعهمش. ليش؟ لا. علاش؟ يجي البلدية تو نتحدثوا. يا اخي، لمبوبات هذوك نتاعك انت؟ يجي البلدية تو نتحدثوا. لا لا، بالكش تاعك انت لمبوبات هذوك.